الكلنا حبينا وتحبينا، والكلنا حبونا وما حبينا، وزاد الكلنا ما تحبينا وحبينا، وحتى كان حبينا وتحبينا القلب يبرد ويوفى الحب اللي فينا. من الاخر مخي بحياتنا الناس الكل، واحنا بالطبيعة هنايا ماناش ندوروها مزموم، احنا هوني باش نفدلكوا لا اكثر لا اقل. وقبل ما نبداو الفيديو نتاعنا ما تنساش تعمل like وهكا ال partage كان عجبتكم الفيديو، وكانك جيت في ال chaîne ما تنساش بالطبيعة تعمل هكا ال subs. So let's go. كيف تقول لك ال crush حتى انا نحبك. ما تخافش يا frère، ال crush عمرها ما باش تقول لك راني نحبك، حتى كان قالت لك نحبك في الاخر باش تطلع تحبك يا خوها، حتى كان باش ترتبطوا مع بعضكم ما تقعدش شهر وتقول لك راني الاحساس اللي طلع عندي غلط، مش الاحساس نتاع الحب هذاك. رفع المعنويات على الاخر. حاول كي تشوفها ما تظهرش اللي انت مضروب فيها، حاضر تهنى، تبهم كي تغزر لها تبهم، تولي مش طفل صغير، تولي قطوس يركع في قطوسه في الشارع. عمركم ما ريتوا قطوس يركع في قطوسه في الشارع؟ نحكي قطوس قطوس حيوان، تبدا الانثى متعدي ويبدا عامل هيك، تضربوش بحجره، ما تعمل له اللي تعمل له، يقعد ديما هكا عامل موح. كي تجي تحكي مع ال crush، البهامه البساله والتقطيع في الكلام. اي نعم بالحق. علاش تنجم تكون تحكي مع الناس الكل جوك باهي، كي تجي مع ال crush نتاعك تولي ما عادش تعرف تحكي؟ لماذا؟ سؤال صعب، سؤال صعب، سؤال يراودني. وليه ساعات تبدا محضر انت الكلام، فهمت؟ تجي تحكي معاه ما تلقى حتى كلام. نعم بو الحب، نعم بو الحب، نعم بو الحب. كيف تبدا متكراشي في طفله فدليكه وتعيط لها تقول لك نعم حبي نسمع فيك. انا عايز اسمي الولد خالد والبنت سميها انت. الولاد مش على كلمة تسخنوا فيس، بالك الكلام هذا كان يقول الروحي حتى انا زاد. مش على كلمة نسخنوا فيس، لازم نتعلموا نصبروا شوية، ركزوا شوية، مش على كلمة direct نتحلوا. انا نحاول نخلي ال crush نتاعي تضحك. ال crush توا عليه بالله، تو ساعات واحد يقول حاجة تضحك، crush ديما كيك تشوفها حاجة مصر، العباد الاخرين يشوفوها جوابيه، ساعات يجيها واحد مغط فهمت، يقول كلمة تركي فيها بقحرة تقوم تضحك، كراشات تعوضني الذم. يا اخي شنو حكايتك انت باش تقعد كل عام تخزر لها من بعيد لين توفى القراية؟ نحشم. نعم بوها الحشمة. هي المشكلة فين؟ هو الحشام حشام يعني في طبعه، كيفي انا مثال حشام، اي نظرة كيما انا حشام على الاخر. من المشكلة فين؟ في العباد اللي تلقاه عمره ما يحشم، فهمت؟ يجي معاه هي يولي انسان اخر، يولي يحشم، ما يعرفش يحكي، ما يعرف يعمل حتى شيء. هذيك المشكلة فين؟ كي تسمع ال crush يلوج على شعور. علاش انا عندي حتى الطفلة بتكراشي علي؟ ولا انا خاطر تبدا متكراشي في طفله تولي ما عادش ترى البنات اللي متكراشين فيك، وديما نجري ورا العبد اللي بعيد علينا، فهمت؟ هذه مشكلة زاد لازم نلقاو لها حل. فباش حل في الحكاية هذيا؟ وقت ويش يهبط فيديو على ال crush وال crush ما تعملش vues. ما لا ال crush صاحبها بوها خوها انتي، كل واحد الولاد عنده حاجة باهية فيه، ما عادش تقارنوا رواحكم بناس اخرين، خاطر كل انسان فيه حاجة باهية، حتى كان ما فيكش حاجة باهية ذيك حاجة باهية خاطر فيك حتى شيء باهي. ما عادش تقارنوا رواحكم بعباد اخرين، كل انسان فيه شيء جميل. كيف تطلع crush متاع ال crush القدر لا عاد ما وصلناش هكا، مستحيل باش تكون ال crush متاع ال crush من غير ما تمني روحك، راهي قاعدة تمني فيك من الاخر، عمرك باش تكون ال crush متاع ال crush. كي تخرج مع ال crush وما تلقى ما تحكي، من اللي قلت لي ça va. بالحق مان علاش كي تخرج معاها ما تلقى ما تحكي، اما كي تخرج مع عباد اخرين تلقى ما تحكي؟ علاش الاحاسيس تولي ياسر خايبة كي تخرج معاها وحدكم؟ نعم بالحب، نعم بالحب، بطلت. شنو تحب تقول لل crush؟ Do you love me? Do you need me? Do you want me? Do you love me? Do you need me? ما تحبكش وما حاجتش بيك. Do you want me? ما تخافش عمرها باش تجيك، عمرها ما باش تجيك. يقدك كي ال crush تحكي لك على مشاكلها وترشق بالبكاء وتقول لك ما يصيرش نعنقك. والله حالة الشباب وحالة البنات اللي متكراشين حالتنا متعبة أصلا، لازم نعملوا جمعية المتكراشين. كي تمشي لل crush وتستعرف لها بحبك كرامتك. الحب كله حبيته فيك، الحب كله. ميم على ال crush. صح اسامه، اسامة من شده ماك متكراشي على الطفلة على الاخر دخلت في حيط، حتى الميم ما تنجمش تعملها. ياسر تعبتك على ال crush نتاعك. اي ظاهر ظاهر. Людей для такой музыки. Очень мало. Очень мало народу, мадам. Погоди. Очень, беспонтовая музыка. На самом деле, очень плохая музыка. А зачем вы пришли сюда? Я думал, намного лучше будет это все. И очень плохая музыка, просто очень плохая музыка. Я думал, намного лучше это все будет. Сколько раз сюда ходил, было намного лучше. Но и на этот раз как-то не удалось. Во-первых, народу мало, музыка не очень. А что за направление? А? Что за направление? Направление? Какое направление? Что за направление музыки играет там? اما ما تخافش صاحبي، حتى باش تقصها معاه مش تجيك ليك انت، باش تمشي لواحد اخر. ياسر اعطي فيكم في امل. عندما تخبرك ال crush ان هنالك شخص يزعجها، انت be like ربي حبس علينا العقل والدين. كي تعجبك طفلة وتقرر c'est bon باش تركز معاها، بعد تلقى تصورها يفوتوا 50 j'aime و200 commentaire كلها ذكورة. عاد يجم يكونوا كل خواتها. وقت اللي تطلب ال crush منك حاجة، حسنا يا سيدتي. هي المشكلة فين صحيحة الحكاية شوي، كي تبدا بالحق بتكراشي على طفلة على الاخر، المشكلة فين بعد ساعات قدام المرة تجري حكايتك، كي تقول من بعد ما عادش نعاونها في حتى شيء، فهمت؟ المشكلة فين دوب ما تكلمك تعاود تمشي تعاونها، زيد مخيبة حياتنا. I'm devastating more than ever demonstrating how to give a motherfucking audience a good lick. Facilitating everything. Yeah, they're tough, they have- Waiting for the things that felt they were celebrating 'cause another way to get them motivated. You assuming I'm human. What I gotta do to get it through? I'm a superhuman, innovative, innovative, rubber so that human calibrate I'm using. What I gotta get through, I'm a superhuman, innovative, rubber, I'll give a motherfucking audience, feel like a levitating, never fading. I know that hater, never heard of waiting for motivated. I'm like elevating, elevating, oh, he's too mean. ال crush اهلا صحابي، اخيب حاجة في الدنيا، اخيب حاجة في الدنيا، واخيب حاجة في الدنيا اللي صحابك يعرفوا اللي انت متكرش على الطفل. c'est bon كعبرت لك، باش ما نقولش كلمة اخرى نتصور عرفتوها شنيا. تكعبرت لك حياتك ولات جحيم، لا يزي انت تخمم في الطفل، لا يزي صحاب باش يفركوهم عليك. باهو انت بالطبيعة زاده كان باش تعرف صاحبك زاده متكرش على الطفلة باش تفركهم عليه، هذيك سنة الحياة. اما خايب، اما باكي انت تمنيك على صاحبك، اما صاحبك يتمنيك عليك ليه خايب. كي ال crush تقول لك نحب جاكي شان، هي اكثر حاجة في تونس ما تقولكش نحب جاكي شان، ثم نسبه كبيرة اللي مثقفين تقول لك تحب الكتب، فهمت؟ تحب السينما، تولي تحب السينما، تولي تحب الكتب، وانت انسان بهيم وغبي في حياتك كاملة. اخر قصة قريتها النملة والصرصار. كي تبدا بهلول، كي تعمل العقل، معلم صاحبي، معلم صاحبي. انا واحد من الناس كنت بهلول، اما عملت عقل. So شباب نوصلوا لاخر الفيديو نتاعنا، ان شاء الله عجبتكم الفيديو، ما تنساوش تعملوا like، تكتبوا لنا commentaire، ما تنساوش تعملوا subs، وعندنا برشا جديد ان شاء الله. 100,000 هي البداية مش النهاية، بالعكس تويك باش يبدا الضرب الصحيح تاع الخدمة. كيما تعرفوا انا نكره الخدمة في العطل، هذاك علاش ما خدمتش برشا فيديوهات. نحب الخدمة في القراية، نحبك تروح تلقى فيديو، ما نحبكش انت في الدار تلقى فيديو، نحبك تروح من القراية تلقى فيديو تبدل بها الساعة بساعة. سلام.